عروبتي، تكلمي عروبتي، وقولي من سرق منك كل الورود البيضاء؟ أين وردك الذي أعشقه؟ هل مات عطشا أم سرقته يد الأعداء؟ تكلمي وغني لي أجمل الأغاني تسمع الآذان الصماء. لقد اشتقت إلى جولة داخل جنائنك الفيحاء. لم أجد إلا صحراء، صحراء. أين وردك الذي يزهر ربيعا وشتاء؟ لقد أصبحنا نعيش زمننا كالغرباء. لقد ضاع كل أهلي، ضاع كل الأصدقاء. لا أدري هل سافروا أم ماتوا، لا أدري هل سافروا أم ماتوا، وأنا لا أجيد الرثاء. لقد تعودت الفرح ولا أريد البكاء. أريدك وطني أن توج روائح فيحاء. أريد فلا ونسرين وجناين خضراء. لماذا كل رباك أصبحت صحراء؟ لماذا شوارعك أصبحت تجري بالدماء الأبرياء؟ لماذا طفولتك مشردة في الملاجئ ولا تجد غذاء أو دواء؟ لماذا غاب القمر من سمائك وأصبحت لياليك ظلماء، ظلماء؟ لماذا جرحك ينزف ولم يقدر أن يداويه كل الأطباء؟ كلما تقطب لك جرح إلا وجرحت آخر في الخفاء. أين عروبتي؟ أين عروبتي التي كانت تسحر الكل كجمال صبية شقراء؟ أين تلك الجميلة الغيداء؟ أين قصور الحمراء؟ أين صلاح الدين؟ أين صلاح الدين قاهر الأعداء؟ أين قدسي؟ لقد اشتقت أن أتمشى في شوارعها ولا أتخف من عدوي كل الاختباء. تكلمي، تكلمي ولا تخافي، تكلمي ولا تخافي، فغدا سيرجع وردك إلى الشوارع، إلى البيوت والمزارع، إلى البيوت والمزارع، ونجدد مع الفرح اللقاء، ونجدد مع الفرح اللقاء. أين وردك الذي أعشقه يا جميلة الغيداء؟